مفهوم؟ غنعاود من الاول بالزربه. غنعاود من الاول. واخا غنعاود سميه من الاول، راهم تيتشابهوا، غير ركز معايا شويه. انا غنعاود من الاول. الوجهه ديستيناسيون هي الوجهه، غادي لشي بلاصه. بقيني مثلا فاطمه الزهراء بغيت تقولي ساتجه الى كازا، جو بارتير بو كازابلانكا، ولا تقدر تقول جو بارتير ا كازابلانكا، يعني بور او ا نفس لوغو نفس الدور هنايا، جو بارتير ا كازابلانكا ولا جو بارتير بو كازابلانكا. فهمتيني؟ يمكن لك ديري بور يمكن لك ديري ا. هاي فهمتها فاطمه الزهراء. ديك بور يمكن لك ترومبلاسيها بأ. انا غادي فين غادي؟ انا غادي لكازا، انا غادي لكازا ياك. تقدر دير سيت افيون بار ا كازابلانكا مثلا، ولا دير سيت افيون بار بو كازابلانكا. فهمتين؟ يعني نفس الدور، لو ميم رول بريسك. سي بون؟ يمكن لك ترومبلاسي ديك بور بار ا. فهمها دابا؟ غنعاود باش واش فهمتوا ولا لا. فهم؟ نعاود. اوكي يلا بسم الله. انا غنعاود لكم باش كلشي يعاود يفهم. فهمتوا دابا ديستيناسيون؟ شكون ما فهمت ديستيناسيون؟ الوجهه او الاتجاه. الوغ الاخوان انا غنعاود. دونك غنشرحوا لي بريبوزيسيون، الروابط، تفقين او حروف الجر في اللغه الفرنسيه. هادشي اللي غندير دابا غندير لكم غير ا، غندير لكم دو، او دون، او ان، او بور، او سي بار، او سيور. غير هما لي زيكسبرسيون ولا لي بريبوزيسيون لي بلوز اوتيليزي ان فرونسي. يعني شنو هما لي زيكسبرسيون اللي تستعملوا بزاف في اللغه الفرنسيه. الوغ اجي نعاود لكم. ا الوغ ا عندها بزاف الادوار. عندها بزاف ديال الادوار. il sert à exprimer le lieu، تعبري على المكان، غتعبر على شي مكان كاين فيه دابا انت غدير شوف معايا المثال. جو سوي à la maison، جو سوي à l'école. الدور الثاني ديالها شنو؟ لو طون، الوقت. جي ريفايي à 5 heures، استيقظت مع الخامسة مثلا. جو بارتي à l'école à 8 heures. سي بون؟ l'appartenance انتماء، حاجة تنتمي ليها نتايا، شي ايكيب، شي مدرسة، شي. Il appartient à Hicham. Donc, il appartient à Hicham. Le stylo appartient à Hicham. Le stylo ديال هشام. وعندنا des verbes. On a aussi des verbes. Des verbes s'emploient avec a. نستعملوا بزاف مع a. Penser à، نفكر فيه. S'intéresse à. Il pense à sa mère. ضروري دير il pense à sa mère. ضروري دير a. Il s'intéresse à ce livre. يعني تهتم بهذا الكتاب هذا. مزيان. دابا غنمشيو لدو. أو باللغة العربية en arabe on dit quoi? En arabe on dit min. Elle sert à exprimer aussi le lieu, المكان. Elle revient de France. رجع لفرنسا. كتقول لي أستاذ هنا لو lieu مع A. لا شوف معايا. Alors elle revient en France. راه ما جاتش. رجع لفرنسا غدير elle revient de France. Préciser dans l'espace. تحدد الموقع ديال شي حاجة في l'espace. تستعمل مع les expressions comme à côté de. Là, شوف معايا à côté de بجانبي ولا à droite de. C'est bon. La possession الملكية، بغيت نقول هاد الحاجة ديالي. فهمتين؟ ما تقول مثلا ستيلو ديالي ولا ستيلو ديال هشام. لو ستيلو دو خالد. Alors le stylo de qui? Le stylo de Khalid. الكونتيتي الكمية. تلقي الكونتيتي الكمية. Donne-moi 1 kilo de tomates. 1 kilo de poids de tomates. Beaucoup de livres. C'est bon? من بعد caractériser les choses. تمييز الأشياء كل حاجة والدور ديالها.
اي لامب دو شومبر اي لامب ديال ديك اللامبه ديال الشومبر فهمتيني واحد اللامبه ديال الشومبر سي بون عندنا دون اون اغاب ديال في لو ليو فيرمي مكان مسدود نصوم داو لا فواتور حنا كنا في الطوموبيل نصوم على فواتور ما جاتش معانا نصوم على فواتور نصوم داو لا فواتور راه فرصه عندك دير نصوم على فواتور لا واحد ليو فيرمي مسدود نصوم داو لا فواتور حنا كنا في الطوموبيل اكسبريمي اون بات لا دات تاريخ شي خدمه غنديرها مثلا تا 2 دقائق ولا 10 دقائق ولا سيمانه ولا شهر شوف dans 2 mois je passerai l'examen dans 2 mois je passerai l'examen يعني في شهرين غندوز l'examen فهمتني من بعد غنمشيو ليكسبرسيون ديال اون بريبوزيسيون اون عندها بزاف ادوار كتعبر على المكان لو ليو جو سوي اون فرانس مثلا انا في فرنسا ان موين دو ترونسبور ديال النقل فهمتني جو بار اون تران غنمشي نسافر في التران جو فواياج اون تران كومبوزيسيون دي زوبجي مكونات ديال الاشياء بغيت تقول لي مثلا هذا الستيلو ديال العود مثلا شوف معايا اون طابل اون بوا ان اوبجي اون بوا نامبورت كيل اوبجي ديال الخشب تاع الحديد تاع الكوير فهمتني ديكوباج بتقطع شي حاجه كوبي كيلكو شوز او مورسو اون ترونش غنمشي دابا ليطا فيزيك اي بسيكولوجي نستعمل اوسي ليطا فيزيك اي بسيكولوجي الحاله البدنيه والحاله النفسيه الي ان كولير راه غاضب الي ان كولير ما يمكنش دير لنا جو سوي دون لا كولير نو اون دي جو سوي ان كولير انا غاضب سي بون alors le temps الوقت je vais le faire dans 2 minutes je vais le faire en 2 minutes كيما قلت لكم هنايا يمكن لك ترومبلاسي لي اون بدون سي بون مي بعد غنمشيو بور تعبر على لو بوت شوف معايا il travaille pour manger يخدم باش ياكل il partir à l'école pour l'éducation c'est bon un effort شي مجهود درتيه par exemple je le fais pour toi انا درتو على قبلك درت هاد الخدمه على ودك destination اللي ما فهمتوهاش alors destination cet avion part pour Casa ولا cet avion part à Casablanca مثلا غادي لكازا انا غادي لكازا وكازا انا غادي لكازا فهمتني par le lieu تعبر على المكان elle est passée par ce chemin alors داز من الطريق elle est passée par ce chemin c'est bon un moyen on va partir en avion فهمتني on va partir par avion يمكن لك دير هنا on va partir en avion هي صحيح fréquence la répétition شي حاجه تتعاود 2 fois par mois 3 fois par mois 2 fois par semaine c'est bien je مرات السيمانه شي حاجه تتعاود من بعد غنمشيو sur préciser la place d'un objet et sur la table فهمتني j'ai eu 10 sur 20 تعبر على شنو مكان مونطير ديال شي حاجه في شي مكان aussi exprimer la note c'est bon donc هنا ديال les prépositions les plus utilisées en français اللي نستعملو بزاف في الحياه اليوميه ديالنا لا سيونس بروشين ان شاء الله غادي نشوفوا شنو دوزيام بارتي